صلى على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. انا بيني وبينك العباس مختاض وزعلان كلش على هاي السالفة. يشوفك هذا تمام. اي والله كلش مورم من عندها، بس هي المشكلة كبيرهم معدل وكبيرهم خير، وعلى قولتك تربطنا خوله وتربطنا اواصر، بس السالفة مالتهم سالفة شايده وما يسويها خير، لا تزعلون عليه. اليوم الخير مهما يكون من يطب واحد ببيته مذنب كاتل ابنك كاتل اخوك بايقك تحترمه. انت ما تقعد تحاكم لك بشر ببيتك، والله ما الله ما خلق واحد يحاكم تميمي. اليوم عندنا ابهات وعندنا كبار، الكبار هي تحاكمنا. اليوم انت عند التميمي غلط، عند التميميه غلط، تجي تدق الباب تعال لوي العضب، زلمتك او بنتك عنده غلط، لوي العضب مو خوش ادمي، شيخ مزاحم موجود، شيخنا العام تروح تبلغه. ما الواحد يحاكم تميمي لو تميميه، لا والله ما يصبح عليه صبح، اقسم بالله ما يصبح عليه صبح. لكن مع الاسف نباوع نقول تعال هي الاواصر هاي والخوله اللي رابطتنا شوية تكض بنادم معلقه بيناتهم. مشايخنا انا عندي غيظ وعندي زعل، واليوم الي حشم ولي كسوه.